هاي حالات. يعني كلش. تفتيح، اكو جلسات ونسوي طبعا انت كلف مش قوي. لا، ما عندي كلف. ها، هذا كله ما عندك كلف. هذه حالات. هاي حالات. يعني كلش. ها، بعد الكلف شلون يصير شكله؟ عندك كلف. لحظة، مو احنا هيك غيرنا السوالف؟ يعني انت جايتني عبالك هاي كلها هالات، ال panda eye والجوال مو هالات يا عمري، هاي كلف. عندك هالات بس هاي كلف. بس انا هالاتي تبدي هنا تخلص هنا، مو هالات، ورطة. شوفوا عمري، على مود نكون حقيقيين من كلام من لسانكم ودينكم، اللي هي شلون قلتي لي اريد وجهي سمين، ما تريدين وجهك مقسم، ولل قول صح. ما احب يعني، بس هاي هيك تصير. تريدين وجه مدور وسمين. حبيبتي، للوجه اللي تقول اريد وجه سمين معناها حقل شحوم. الفيلر ما ينطيك السمن اللي تريديه الا بمبالغ طائله، يعني تحقنين فد 10 سيسي ب10 سيسي حتى يصير وجهك سمين طبيعي. طبعا يحتاج ذقن. لا، ما احب اسوي. انت شكو شيء محتاج ليش ما تحبيه، وشكو شيء ما محتاج اللي هو وجهك مو ضعيف انت تريدين تغيري. عندك ذقن ماكو، تشخيصك خطا، احب اقول لك ذقن ماكو يا حلوه. كلف قوي موجود، هالاتي okay موجوده، بس عندك كلف قوي. خدود، تريدين خدود تسوين شحوم. الفيلر راح يكلفك هواية وعدد هوايه، لان انت already وجهك مو ضعيف. لا والله عن قد. لا، وجهك مو ضعيف. اشوفها بالبيت يعني. لا، ما هو وجهك صغير، okay ممكن صغير بس مو ضعيف، صغير ومدبدب. هذا جلسات كل شهر جلسه، okay حبيبتي، حتى نسوي وجه حلو. يعني احس نفسي ما اعرف اعبر عن الشيء اللي اريده. صراحة اصدق ما قلتي، كلش ما تعرفين تعبرين. مسكين اللي ياخذك يحتاج لقاموس. انا احب.